السلام عليكم. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم. الحصه غنحاولوا نديروا واحد جوج تمارين بساط ولا تمرين واحد يعني بسيط نشوف فيهم الاسئله اللي درت في الدرس. يعني درت ديجا متجهات المواضيع، وهضرنا ديجا على متجهات السرعه، وهضرنا كذلك على متجهات التسارع. اذا غنحاولوا نطبقوا هذه المفاهيم. عاد من بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم غندخلوا اللي هو مهم في الميكانيك، لان هذه الحصه الاولى تقريبا ديال التمارين والحصه الاولى ديال الدرس يعني مفاهيم اوليه فقط، يعني ماشي شي حاجه اللي هي معقده، يعني شي حاجه بسيطه. بغينا نديروا يعني مدخل في الميكانيك. دونك التمرين اللي غادي نديرو: احداثيات متجهات الموضع او ام خلال حركات جسم في معلم ممنظم ار او اي جي كا هي. اذا اعطيناكم اكس دو تي يساوي ناقص جوج تي زائد 3، وعطينا إيكغيك دو تي يساوي تي أس 2 ناقص تي، وعطينا زد دو تي يساوي 0، بمعنى زد بحال ما كايناش لأن التعبير يساوي 0. دونك السؤال الأولاني اللي غادي نطلبو: حدد تعبير متجهات الموضع او ام. غنقلبوا على تعبير متجهات الموضع او ام. إذا غنديرو السؤال بسؤال غنجاوبو عليه. اللي كنعرفو نعلم أن او ام قلنا ديجا كتساوي التعبير اللي كنديروه هو اكس سويفون اي زائد يكراك سويفون جي زائد زد سويفون كا. هاد التعبير ديجا كنعرفوه ديال او ام. اش غنديرو دابا؟ غنعوضو اكس ونعوضو يكراك ونعوضو زد. باش غنعوضوهم؟ غنعوضوهم بالتعابير اللي عطينا، يعني اكس غنعوضو بناقص جوج تي زائد 3، يكراك غنعوضو بتي او كاري ناقص تي، والزاد غنعوضوه باش بزيرو. يعني غادي تصبح المعادلة اللي هي او ام تساوي اكس، قلنا غنعوضوها باش ناقص جوج تي زائد 3، وما ننساش اقواس، لان الا ما درتش اقواس ما غاديش تكون صحيحه، لان غتولي 3 هي اللي مضروبه في اي. اذا غتولي ناقص جوج تي زائد 3 مضروبه في متجه اي، ما نساوهاش، زائد ايكغيك. باش غنعوضوها بتي كاري كذلك، تي كاري ناقص تي سويفون جي، والزاد باش غنعوضو الزاد زيرو كا اللي غتعطينا في النهايه زيرو. اذا متجهات الموضع ديالنا هي هذه. اذا او ام غتساوي ناقص جوج تي زائد 3 سويفون اي زائد تي كاري ناقص تي سويفون جي. هذه هي تعبير ديال متجهات الموضع في هذه الحاله. اذا هنا القضيه يعني سهله، كنعوضوا اكس باش التعبير اللي عطيناكم، كنعوضوا ايكغيك التعبير اللي عطينا، وكنعوضوا زد التعبير اللي عطينا، وبالتالي في النهايه كنحصلوا على احداثيات متجهات المواضيع اللي هما هادو اكس ثم يكراك ثم زد. هذا كيتسمى تعبير متجهات المواضيع، يعني ما درنا والو غير عوضنا. السؤال رقم جوج اللي غادي نبروبوزي هنايا ثانيا صغيره، غادي نطلبوا حدد احداثيات متجهات السرعه في. اذا حدد احداثيات متجهات السرعه في، par exemple في ام. اذا حدد احداثيات متجهات السرعه في ام واحسب منظمها، يعني غنحسبوا المنظم ديالها يعني في ام بدون متجهه. اذا السؤال: حدد احداثيات متجهات السرعه في ام. اذا احداثيه متجه السرعه متجهه فوقاش فوق في ام، واحسب منظمها في ام في اللحظه تي يساوي par exemple 10 سكوند. اذا نحسبوا المنظم في اللحظه تي يساوي 10 سكوند. دونك اجابه ديال السؤال: نعلم ان القاعده اللي كنعرفوا ديالاش ديال الاحداثيات متجهات السرعه اللي هي في ام متجهه، قلنا كتساوي اكس بوين سويفون اي زائد يكراك بوين سويفون جي زائد زد بوين سويفون كا. هذا تعبير كنعرفو ديجا. اذا قلنا ان في ام يساوي اكس بوين سويفون اي زائد يكراك بوين سويفون جي زائد زد بوين سويفون
سويفون كا. دونك اش غنديرو هنايا؟ غناخدو هاد التعبير الاولاني ديال اكس دو تي وغنشتقوه بحال كنشتقوه في الرياضيات، بحال عندي شي داله اف يساوي ناقص جوج اكس زائد 3. اذا المشتقه ديالها غتعطينا ناقص جوج. اذا غادي تصبح في ام متجهه يساوي اشنا هي المشتقه ديال ناقص جوج تي زائد 3؟ هي ناقص جوج، يعني غتعطينا ناقص جوج سويفون اي بحال في الرياضيات، بحال عندي ناقص جوج اكس. المشتقه ديال ناقص جوج اكس هي ناقص جوج زائد نديرو المشتقه ديال يكراي. المشتقه ديال اكس كاري في الرياضيات هي جوج اكس، وكذلك في الفيزيك المشتقه ديال تي كاري هي جوج تي. المشتقه ديال اكس في الرياضيات هي واحد، المشتقه ديال تي في الفيزياء هي واحد. اذا ناقص واحد لحقاش عندنا ديجا ناقص تي سويفون جي، ثم الزاد راه زيرو يعني ما غاديش نشتقوه. وبالتالي هذه هي تعبير ديال متجهات السرعه اللي هي في ام. اذا احداثيه متجهات السرعه هي ناقص جوج اي زائد جوج تي ناقص واحد سويفون جي. اذا اش درنا هنا؟ درنا اشتقاق، لان كنعرفوا ديجا التعبير اللي هو اساسي هو في ام يساوي اكس بوان المشتقه الاولى ديال اكس زائد يكرايك بوان المشتقه الاولى ديال يكرايك زائد زد بوان المشتقه الاولى ديال زد اللي عطينا ديجا. دابا غنديرو هنا المنظم. اذا نحسبوا منظم السرعه في ام. المنظم عارفينه، المنظم شنو هو؟ المنظم هو كندخلو جذر مربع. اذا غنديرو في ام يساوي جذر مربع ديال ديال اكس بوان أس 2 زائد يكرايك بوان أس 2 زائد زد بوان أس 2. اذا غادي نعوضو، غادي تصبح في ام يساوي جذر مربع ديال اكس بوان هنايا هو ناقص جوج، لان اكس قلنا هي ناقص جوج تي زائد 3، وبالتالي اكس بوان غتعطينا غير ناقص جوج. اذا غنديرو ناقص جوج لكل أس 2 زائد يكرايك بوان. باش غنعوضوها؟ يكرايك ها هو عندنا ديجا، يكرايك هي تي كاري ناقص تي. اذا المشتقه ديال يكرايك هي جوج تي ناقص واحد. اذا غنديرو جوج تي ناقص واحد لكل أس 2. هنا غنعوضو، غادي تصبح التعبير اللي هي جذر مربع ديال ناقص جوج أس 2 هي 4 زائد جوج تي. باش غنعوضو التي قلنا لكم واحسب منظمها في ام في اللحظه تي يساوي 10. اذا غنعوضو تي باش ب10. اذا في 10 ناقص واحد لكل أس 2، وبالتالي جوج في 10 هي 20. 20 ناقص واحد يعني هي 19 أس 2. غتعطينا في النهايه غنحصلوا على التعبير اللي هو في ام يساوي جذر مربع ديال 4 زائد 19 أس 2 اللي غادي نحصلوا على جذر مربع 365. في النهايه غنحصلوا على المنظم ديال السرعه اللي هو في ام هي الا درنا جذر مربع ديال 365 غادي نحصلوا على 19.10 يعني متر بار سكوند. اذا هذا هو المنظم ديال السرعه في ام عند اللحظه تي يساوي 10، لان قلنا احسب منظم السرعه في ام في اللحظه تي يساوي 10. دونك السؤال رقم 3 اللي غادي نبروبوزيو هنايا، حدد احداثيات. اذا السؤال رقم 3 غنحاول نكتبو بالكولور روج باغ اكزومبل. اذا حدد احداثيات متجهة التسارع أ. إذا نقلبوا على إحداثيات متجهة التسارع أ، ثم من بعد غادي نستنتجوا منظمها وأحسب قيمة أيم وأحسب منظمها. نحسبوا المنظم ديالها اللي هي أيم بلا متجهة. إذا السؤال هو حدد إحداثيات متجهة تسارع أيم وأحسب منظمها أيم. دونك حنا ديجا كنعرفوا قاعدة، نعلم أن AM بصفة عامة تسارع يساوي X دو بوين سويفون I زائد Y دو بوين سويفون J زائد Z دو بوين سويفون K. هذه قاعدة ديجا كنعرفوها، يعني أن قلنا لكم أن التسارع هو المشتقة الثانية ديال إحداثيات متجهات السرعة. يعني إحداثيات متجهات السرعة شفنا ديجا القاعدة اللي هي Vx يعني او في يساوي قلنا اكس بوان سويفون اي زائد يكرايك بوان سويفون جي زائد زد بوان سويفون كا. هنا ام غتساوي اكس دو بوان سويفون اي زائد يكرايك دو بوان سويفون جي زائد زد دو بوان سويفون كا اللي هي المشتقه الثانيه. اكس ديجا عندنا شحال كتساوي اكس؟
قلنا إكس هي ناقص جوج تي زائد 3، وإلا درنا ليها المشتقة يعني المشتقة الثانية غنحصلو على زيرو، لأن ديجا عندنا قلنا إكس دو تي هي ناقص جوج تي زائد 3، يعني غنديرو المشتقة الأولى غتعطينا ناقص جوج، المشتقة الثانية إكس دو بوان دو تي شحال غتعطي؟ غتعطي زيرو، هادي ديال إكس. غنقلبو على إيكغيك، إيكغيك عندنا إيكغيك دو تي يساوي عطينا تي أو كاري ناقص تي، يعني إيكغيك بوان دو تي المشتقة الأولى قلنا هي جوج تي ناقص واحد، إيكغيك دو بوان دو تي يعني المشتقة الثانية غتعطينا جوج، ثم الزاد راه ديجا عطيناه زيرو، وبالتالي يعني لا داعي للاشتقاق. إذا قلنا إكس يساوي ناقص جوج تي زائد 3، المشتقة الأولى ديال إكس هي ناقص جوج بحال الرياضيات، إلا عندنا ناقص جوج إكس كناخدو ناقص جوج. المشتقة الثانية هي صفر لأن ناقص جوج ما عندهاش اشتقاق، وبالتالي غتعطينا زيرو. إكراك يساوي تو كاري ناقص تي، المشتقة ديال تي أس 2 هي جوج تي، المشتقة ديال ناقص تي هي ناقص واحد، ثم المشتقة الثانية اللي هي إكراك دو بوان ديال هادي يعني غتعطينا مباشرة جوج. بالتالي غادي نعوض، غادي تصبح ام لاكسيليراسيون تسارع يساوي اكس دو بوان. باش غنعوضها بزيرو سويفون اي، ها هي اكس دو بوان غنعوضها بزيرو سويفون اي، زائد ايكغيك دو بوان باش غنعوضوها جوج سويفون جي، وزد دو بوان باش غنعوضوها بزيرو سويفون ك. وبالتالي هذه مع هذه غتمشي لان عندي زيرو فوا اي عدد يعني كيعطينا زيرو، اذا ا ام يساوي غتعطينا في النهايه جوج جي. اذا هادو هما احداثيات يعني متجهات تصارع ا ام اللي هي غتعطينا جوج جي. دابا على من غنقلبوا على منظمها اذا غادي يعطينا ا ام بلا متجهه، اذا المنظم بلا متجهه غادي يعطينا ا ام يساوي جذر مربع ديال اكس دو بوان اس 2 زائد يكراك دو بوان اس 2 زائد زد دو بوان اس 2، اللي غتعطينا ا ام يساوي جذر مربع ديالاش اكس دو بوان. شحال عندنا كيساوي؟ قلنا اكس دو بوان كيساوي زيرو، اذا بلا ما نديرو زيرو سي 2 الا درنا هنا زيرو سي 2 يكراك دو بوان. باش غنعوضو يكراك دو بوان قلنا يكراك دو بوان هو جوج، غندير جوج لكل سي 2 زائد زيرو لكل سي 2، وبالتالي اش غتعطينا؟ زيرو هادي غتمشي مع هادي غتمشي، غتعطينا جذر مربع ديال جوج سي 2 هي 4، وجذر مربع ديال 4 هي جوج متر بار سكوند او كاري. وبالتالي يعني تطرقنا لجميع المفاهيم اللي كنا هضرنا عليهم في الحصه الاولى في الدرس. هضرنا على متجهات المواضيع، وهضرنا كذلك على احداثيات متجهات السرعه، وهضرنا كذلك على المنظم ديالها، ثم اخيرا هضرنا على احداثيات متجهات التسارع ثم منظمها. اذا هادو مفاهيم اوليه. كنتمنى ان هادشي يبان لكم ساهل، يعني سامبل ما صعيبش بزاف. يعني يكفي اننا نضبط ثلاثه ديال القواعد اللي كاين هنايا: احداثيات يعني تعبير متجهات المواضيع، ثم احداثيات متجهات السرعه، ثم احداثيات متجهات التسارع. يعني ثلاثه ديال القواعد، وان شاء الله الرحمن الرحيم في الحصه الجايه نحاولوا ندخلوا في الدرس يعني شي حاجه اساسيه اللي هما قوانين نيوتن، يعني القانون الاول لنيوتن، ثم القانون الثاني لنيوتن، ثم القانون الثالث لنيوتن، ثم كذلك طبيعه الحركه، ونهضروا على كذلك معادله السرعه، ثم معادله الزمنيه، ويعني ونهضروا كذلك على كيفاش كنديروا اسقاطات ديال المستوى الافقي يعني بدون احتكاك، مستوى افقي باحتكاكات، ثم مستوى مائل بدون احتكاك، ثم مستوى مائل كذلك باحتكاك. هذه المسائل كلهم ان شاء الله الرحمن الرحيم غنطرقوا اليوم في الدروس يعني في الحصه الجايه ان شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم.